وطن للشمس بيتنا. يعني ما ادري الخلل بيهم والخلل بينا، احنا انتخبناهم وسويناهم. يعني العالم وين وصلت واحنا بعدنا على هالقنينه هاي، شايلين القنينه ونفتر بالشوارع ونركض ورا بالغاز، او ناس كبار تلزم سره 5 ساعات 6، او نسوان كبار تلزم سره بنص الزلم، وذليتونا ذله على هالعيشه هاي. حسبي الله ونعم الوكيل. يعني هاي ايران عندها حرب اقتصاديه صار لها 40 سنه، والغاز متوفر بكل البيوت، كله على البواري، وعندهم حرب ميدانيه وقصفهم كل هذا، والغاز متوفر وما مقطوع عليهم. عشت بتركيا 8 سنوات والله العظيم ما اعرف شيء اسمه غاز، الغاز متوفر بكل البيت. شو تريد الشغل شغل، طباخ الشغل، صوبات، شو عجبك الشغل شغل، تيجي فاتوره الشهر تدفع حسب صرفك. كل دول العالم تتطور وتصير الا العراق على القنينه، ويفتر ويركض ورا بالغاز ولازمين سره والذله هاي على اليمن. يعني الى متى؟ احنا بلد التطور، بلد الحضارات، بلد الخيرات، ايش وقت تتطورون؟ ايش وقت توفرون هاي الخدمه؟ يعني احنا اليوم من انتخبناكم وخليناكم بالمناصب وجاي تاخذون ملايين الدولارات بسببنا حتى تخدمونا مو حتى تذلونا. ليش؟ يعني هاي تركيا شوف ايش قد فايده شعبها، العلم ما عندهم نفط، عندهم اتفاقيه 100 سنه ما يستخرجون نفط من اراضيهم، وعندهم حرب اقتصاديه وعملتهم منهاره، ورغم كل هذا موفرين كافه الخدمات لشعبهم لبلدهم للمواطن، الكهرباء، المي، الغاز، الانترنت، كله يجي كله على اخر حبه، كله حسب صرفك على الفاتوره. يعني احنا ايش وقت؟ الى متى؟ ليش؟ اريد نرتاح يا اخي شويه، خدموا الشعب. تروح الشوارع، تروح السريع كله محفر كله طسات، ودا تاخذون ملايين من اهل السيارات، تاخذون خط وبحث وهيئه وغرامات وطرق وجسور، وتروح تشوف الشوارع كلها محفره كلها طسات وما ينمشي بيها. الى متى يعني؟ بس اريد افتهم. حسبي الله ونعم الوكيل.